Donc d'abord le chapitre, troisième partie, chapitre 1, donc les équations de Maxwell de Le vide. Le champ électromagnétique qui maintenant se partage en deux catégories, qui contient un champ source dû aux charges statiques et aux valeurs densité de courant. Donc à deux هما la source اللي كتجينيراليا واحد le champ électromagnétique, يعني واحد le champ électrique plus le champ un champ magnétique. Donc فاش ما كتكونش Q ولا ρ ولا سيغما ولا لامدا ولا la densité de courant G, donc ما كيكون عندي والو. Le champ résultant qui décrivent les champs sources هما E ou D ou B ou H. Définition d'un champ électromagnétique, donc c'est la région de l'espace où règne donc واحد la région de l'espace اللي عندك فيها E ou D ou B ou H. donc هذه هي un champ magnétique. يكون عندك 4 لي فيكتور يكون عندك لي 4 فيكتور ب4 بيهم. D'une autre manière, c'est l'espace transmettant électromagnétique entre les charges au repos et en mouvement. Donc فاش كيكون عندك charge au repos كما قلنا راه كتكون عندك الالكتروستاتيك. فاش كتشد ديك لا شارج وكتحركها يعني كتعطي واحد الموفمون واحد الفيتاس في، دونك كيولي عندك كورون الكتريك، يعني كيولي عندك شون مانيتيك. يعني ديما عندك هاد لو شون الكتريك ومانيتيك متلاصقين. علاش؟ حيت ديما عندك لي شارج اون موفمون. اوكي. rappel électrostatique et magnétostatique en régime indépendant du temps. donc هادو ما تنساوش هاد لي زيكواسيون اللي خصهم يتحفظوا شي بعض المرات في الكونكور كو سوا الا طلب شي سير دوز لي كونكور ضربات كيتحط لك تقريبا هادشي كامل تكون عاد ديجا عارف لي زيكواسيون انديبوندون دي طون ديبوندون دي طون والعلاقات بيناتهم و سو فورم لوكال و انتيغرال. اوكي. دونك سو فورم لوكال قلنا روتاسيونيل او ايتيغال زيرو، ديفيرجونس او كيكون كيساوي غو على ايبسيلون زيرو، وخلاص لا فورس الكتروستاتيك هي تي كيو فوا او. في الانتيغرال قلنا لا سيركولاسيون ديال او كتكون كونسيرفاتيف، يعني سيركولاسيون كايتيغال زيرو هي اللي كتعطيني هاد روتاسيونيل دو او. دونك روتاسيونيل هي السيركولاسيون يمكن لك تخرجها. كي الا بغيتي تخرج هاد العلاقه ليكواسيون انتيغرال كنا هضرنا عليها ديجا، قلنا ما عليك غير تطلع هنايا الفوليوم دي في ودير اوستروغراتسكي باش دوز لينيك، اولا هنا طلع السيرفاس ودوز لينيك. ديفيرجونس دو او ايتيغال غو على ايبسيلون زيرو، قلنا عندها علاقه يمكن لك تحولها للسيرفاسيك. هنا خصك تطلع الفوليوم دي في، وكنعرفوا بان الفوليوم لانتيغرال الفوليوم ديال ديفيرجونس ديال شي فيكتور هو لانتيغرال ديال هذيك سكالير دي دي اس في السيرفاس فيرمي. قلنا ايتيغال لا سوم دي شارج على الانتيريور على ايبسيلون زيرو، دونك هذه هي التيوريم دو كوس. ولا فورس كولوم دونك لا ديفينيسيون تخرجها غير من هنا دير لها غير الانتيغرال وصافي. بالنسبه للمانيتوستاتيك قلنا ديفيرجونس دو بي ايتيغال زيرو، هذه توجور الروتاسيون دو ا سي ايتيغال جي، ولا فورس magnétique كتسمى لا فورس دو لا بلاس اللي هي دي كيو فوا في فيكتوريال بي. اوكي. دونك هذه هي لا فورس دو لا بلاس. ديفيرجونس دو بي ايتيغال زيرو، دونك يمكن لك حتى هي دير لها نفس اللعيبه، تطلع هنا لانتيغرال على الفوليوم وتطبق اوستروغراتسكي باش تلقى السيرفاس. دونك هذا هي فلو كونسيرفاتيف. تيوريم دومبير بالنسبه لاش قلنا لانتيغرال لا سيركولاسيون ديال اش فواحد لو كونتور دي دي ام ولا دي دي ال كيساوي لا سوم دي كورون ريال او لاسي، يعني اللي كاينين في هذاك الكونتور. مثلا الا خديتي واحد الكونتور داير هكا، هذا هو الكونتور ديالك، هذا الكونتور ديالك فيه واحد لو كورون لداخل دايزين منه اي واحد اي جوج اي ثلاثة، وفيه واحد الكورون على برا اي 4. دونك فاش تبغي دير هذا لا سوم غتاخد غير هاد لا سوم دي كورون اللي لداخل ديال الكونتور، ما تاخدش هاد اي 4. اوكي صافي. دونك هادشي اللي كاين في هادي. هضرنا على لي زيكواسيون ا بارتير دي بوتونسييل. دونك هضرنا على البوتونسييل الكتروستاتيك. دونك في الالكتروستاتيك ملي كنخرج البوتونسييل كيكون عندي الروتاسيون دو او ايتيغال زيرو. باش يكون عندك روتاسيون ديال شي فيكتور ايتيغال زيرو، دونك il existe واحد الفونكسيون سكالير في اللي هو اللي غادي يكون البوتونسييل تيل كو او ايتيغال موان غراد في. اوكي. و في هو البوتونسييل افيك في سوليسيون ديال ليكواسيون دو بواسون دلتا في ايتيغال ناقص رو على ايبسيلون زيرو. دونك هذه هي ليكواسيون de Poisson. Ok. Deux solutions sont donc les solutions
ديال هاد ليكواسيون هادي دلتا في بلس رو على إبسيلون زيرو قلنا إلي أون 1 سور R PM و لو شون كيكون أون 1 سور R كاري PM كاري. Ok. Donc Vm n'est pas défini qu'à une constante près s'il n'existe pas de charge à l'infini. Donc هادي راه نورمالمون خصني نزيد هنا واحد V à l'infini حيت ديما حيت هنا راه عندي دي زانتيغرال. دونك فاش كنقول انتيغرال ديما عندك واحد لا كونستونط دانتيغراسيون. دونك هذيك لا كونستونط دانتيغراسيون باش كنحيدها كنسيبوزي بان ما عنديش لي شارج ان انفيني يعني كنطلق مع هاد لا كونديسيون انيسيال في د لانفيني ايكال زيرو. دونك اوتوماتيكمون الكونستونط كتكون كتساوي زيرو. شي بعض المرات يقدر ما يعطيكش كتساوي زيرو. دونك خصك تحدي. À la traversée de surface de séparation sigma portant une densité de surface x sigma. Donc وصلنا لقينا les équations de continuité. قلنا la continuité la discontinuité de la composante normale ديال t ou la continuité de la composante tangentielle ديال e. donc هي هادي وهادي خصكم تعقلوا عليها. الفاكتور ديال discontinuité ديال d ديال la composante normale ديال d هي السيغما يعني كنشوف غير السيرفاسيك وخلاص. الا بغيت نديز من دي ل او نقسم على ايبسيلون كندير هنا سيغما توتال يعني فيها لي شارج ليبر بلس لي شارج دو بولاريزاسيون. فاش كنخدم بالدي كنهضر على لي شارج ليبر اوكي يعني لي شارج ريال هذا. لو بوتونسييل est une fonction continue. في المانيتوستاتيك عاوتاني dans un espace où n'existe pas de G يعني فاش ما كتكونش عندي جي كيكون الروتاسيونيل دو اش est égal à 0. دونك il existe واحد في تيل كو اش est égal à moins grade في وهذاك في هو البوتونسييل. Donc, quand on a le raisonnement par l'électrostatique, mais formule de la magnéto. Donc, dans un espace où existe G, donc divergence dLB est égale à 0. Donc, il y a quand divergence dLB est égale à 0, donc il existe le vecteur A, tel que B est égal à la rotationnelle de A, ou là, il s'appelle le potentiel vecteur. Donc, quand on charge le potentiel, il y a quand divergence de B est égale à 0, donc automatiquement, il existe une fonction A, tel que B est égal à la rotation de A. وهنا نفس القضية إلا كان الروتاسيون ديال H est égal à 0 donc il existe واحد البوتنسيال V tel que H est égal à moins grade B. غير هنا هذا كتكون سكالير حيت عندي الروتاسيون دو H est égal à 0 donc il existe un potentiel scalaire. مي فاش كيكون عندك ديفيرجونس ديال الفيكتور كيكون عندك بوتنسيال فيكتور donc B est égal à la rotation de A خصك تحدد هذيك A وتحدد هذاك V. Donc on ne considère que la jauge de Coulomb. Donc la jauge de Coulomb il est défini par la condition qui كنعتبر بأن la divergence de A est égale à 0. donc automatiquement كنلقى هاد l'équation هادي delta A est égal à plus ni 0G. donc هادي هي l'équivalent de l'équation de Poisson في l'électrostatique. donc delta A plus ni 0G est égal à 0. ok. les solutions de هاد l'équation هادي كيكون on 1 sur R. donc هي G d de V على PM وهنا ما تنساوش ميو 0 على 4 بي. دونك بي إلا طبقت هاد العلاقة هادي قلنا بي تيقال روتاسيونيل دو أ. دونك الروتاسيونيل ديال هادشي الروتاسيونيل ديال هادشي يعطيني شي حاجة أون 1 سوغ إر كاري. أوكي. وقلنا عاوتاني فاش كندوز من واحد سيرفاس سيغما 1 إي مونتي سيغما 1 لسيرفاس سيغما 2 لا كومبوزونت نورمال ديال بي إلي كونتيني و لا كومبوزونت طونجونسيون ديال اش إلي ديسكونتيني والفاكتور ديال ديسكونتينيتي سميناه هو جي إل. اللي مازال ما شاف هاد جي إل رجع للفيديوهات القدامين لقينا ليكسبرسيون ديال هاد جي إل هادي. دونك نتلاقاو في فيديو واحد اخر نشوفو لي زيكواسيون دو كونتينيتي اون ريجيم ديبوندون دي طون. تشاو تشاو.